اليوم نصحبكم في زيارة لمكان جميل، مكان يوصف بأنه هرم مصر الرابع، مكان يوصف بأنه يتيه على الآثار الإسلامية في العالم، مكان أعجب به الملوك والسلاطين والرحالة. نتجه إلى مسجد السلطان حسن لكي نقوم بجولة في داخل هذا المسجد العظيم. إنها مدرسة السلطان حسن، مكان كان يتخذ منه المماليك قلعة لتهديد قلعة صلاح الدين الأيوبي. ابقوا معنا لنستكمل هذه الزيارة سويا. تظهر مدرسة السلطان حسن على العملة فئة 100 جنيه. لمصر الإسلامية أن تتيه عجبا بمدرسة السلطان حسن. القائل هو الأستاذ حسن عبد الوهاب، أستاذ الآثار الإسلامية. إنه هرم مصر الرابع أو هرم العمارة الإسلامية. حينما زار السلطان سليم الأول مدرسة السلطان حسن قال: هذا حصار عظيم، أي قلعة. السلطان حسن هو الملك الناصر حسن ابن الملك الناصر محمد ابن الملك المنصور قلاوون من المماليك البحرية. حكمت هذه الأسرة مصر والشام أكثر من 100 عام. أسس هذه الأسرة الجد المنصور قلاوون صاحب العمارة العظيمة الموجودة في شارع ترونها الآن على الشاشة. كان قلاوون هو مساعد بيبرس، فلما مات بيبرس تولى ولدي بيبرس سلامش وبركة خان، ولكنهما لم يستمر طويلا، ثم جاء قلاوون. تولى قلاوون السلطنة في 679 هجري 1280 ميلادي. حكمت 5 أجيال من أسرة قلاوون، أولهم قلاوون وأبناؤه، ثم أحفاده 8 الذين منهم السلطان حسن، ثم أحفاد الأحفاد وأبنائهم. انتهت هذه الأسرة في عام 784 هجري 1382 من الميلاد، وبانقضاء حكمهم انقضت دولة المماليك البحرية الأولى لتبدأ دولة مماليك البرجية. حكم قلاوون 10 سنوات، ثم جاء ابن أشرف خليل حكم من بعده، حرر خليل عكا. مات السلطان الأشرف ودفن في قبة بجوار السيدة نفيسة. ثم جاء الابن الآخر الناصر محمد ابن قلاوون صاحب المسجد ذو القبة الخضراء الموجودة داخل قلعة صلاح الدين الأيوبي. وتميز هذا الملك الناصر محمد بأنه صاحب أطول مدة حكم في دولة المماليك. سنخصص زيارة خاصة لزيارة مسجد الناصر محمد ابن قلاوون. دامت فترة حكمه 42 سنة على 3 سنوات، وهو والد السلطان حسن صاحب المسجد الذي نزوره اليوم. إذن الوالد الناصر محمد ذو القبة الخضراء في قلعة صلاح الدين الأيوبي، والابن هو السلطان حسن صاحب هذا المسجد. من العجيب أن الناصر محمد حينما توفي حكم من بعده 8 من أبنائه. سبق السلطان حسن 6 من أخوته، وكان هو السابع في تولي الحكم. ولد السلطان حسن 735 هجري الموافق 1334 ميلادي. حينما حكم كان في سن 13، وكان اسمه قماري، ولكنه اختار حسن ليكون اسما له. حكم قماري 3 سنوات و3 أشهر و14 يوما. كان خلال هذه المدة تحت وصاية مجموعة من الأمراء، منهم طاز وسرخطمش واليوسفي وغيرهم، وكانوا يتحكمون فيه. فلما وصل إلى 16 أراد أن يزيل مجلس الوصاية، ولكنهم أقالوا ليعينوا بدلا منه أخوه لتظل السيادة والحكم لهم وفي أيديهم. ولأن السلطان حسن حاول عزلهم انقلبوا عليه وقاموا بعزله وسجنه في قصر الحريم في قلعة صلاح الدين الأيوبي، وبقي هناك سجينا في قصر الحريم 3 سنوات و3 أشهر مرة أخرى. كانت فترة حبس السلطان حسن هذه خيرا وبركة عليه. كانت فترة حبس السلطان حسن هذه خيرا وبركة عليه، فقد انشغل فيها بالعلم، وقام بنسخ كتاب
دلائل النبوة للإمام البيهقي نسخة كاملة بخط يده وهو في هذا المحبس. أعاد الأمير شيخ السلطان حسن حاكما وسلطانا لمصر بعد 3 سنوات، حيث وصل أخوه إلى سن الرشد والذي سوف يعزل مجلس الوصاية بموجب بلوغه لهذا السن، ولذلك أعاد شيخ السلطان حسن مرة أخرى، وبذلك يكون السلطان حسن على مشارف 20 من عمره. استمرت فترة حكمه الثانية 6 سنوات وبضعة أشهر. في العام الثاني من فترة حكمه الثانية، أي وهو في 21 من عمره، بدأ في بناء هذا المسجد وهذه المدرسة العظيمة. بنيت المدرسة في عام 757 هجري الموافق 1356 ميلادي. كان ينفق السلطان حسن على هذه المدرسة في اليوم الواحد 20,000 درهم، واستمر البناء 3 سنوات. ولما ثقلت النفقات عليه خشي أن يقال إن السلطان عجز عن تدبير الأموال لهذه المدرسة. أكبر الأبواب الخشبية المصفحة بالنحاس في مصر هو ذلك الباب الذي أمر السلطان حسن بصناعته لهذه المدرسة، ولكنه تم بعد مقتل السلطان حسن بعامين، ووضع عليه النص التأسيسي الذي ذكر فيه أنه أمر بصناعته السلطان الشهيد حسن. وتم نقل هذا الباب بعد 60 عاما في عهد مؤيد شيخ إلى مدرسة مؤيد شيخ في شارع المعز، حيث قام مؤيد شيخ بنقل هذا الباب إلى مدرسته عند باب زويلة، وهو هذا الباب الذي ترونه أمامكم الآن. هذا الباب هو الباب الأصلي لمدرسة السلطان حسن، مكتوب عز لمولانا السلطان حسن عز نصره. تحيط بمسجد السلطان حسن قصور المماليك الناصرية، مماليك والده السلطان الناصر ابن قلاوون. السلطان الناصر محمد ابن قلاوون هو صاحب المسجد ذو القبة الخضراء في داخل قلعة صلاح الدين الأيوبي، وتظهر صورتها الآن. كان السلطان حسن يخطط لبناء 4 مآذن لمسجده، مئذنتان في الجهة الشرقية ومئذنتان فوق المدخل الرئيسي الذي ندخل منه. بدأ فعلا في وضع أساس هاتين المئذنتين، ولكن حينما بنى إحداهما سقطت على التلاميذ فأودت بحياة تلاميذ المدرسة، فكان ذلك نذير شؤم بزوال مملكة السلطان حسن ودولته. قتلت المئذنة 300 طفل من أصل 400 كانوا يتعلمون في هذه المدرسة. في عام 762 هجري الموافق 1361 ميلادي قتل السلطان حسن. قتل السلطان حسن بعد سقوط المئذنة 30 يوما. تمرد عليه أحد أمرائه يسمى يلبغى الخسقي العمري. قاتل السلطان حسن ففر السلطان حسن واحتمى بالقلعة، وعند الفجر تنكر السلطان حسن في زي أعرابي وخرج من القلعة ولم يعلم له مكان حتى الآن. أصبح من المؤكد أن السلطان حسن قتل ودفن في مكان ما غير معلوم، وأنه لم يدفن في هذه القبة العظيمة التي شيدها في هذه المدرسة. هذه القبة الضريحية التي أنشأها السلطان حسن كي يدفن تحتها لم يدفن تحتها إلا أولاده، حيث دفن ولداه أحمد وإسماعيل بداخلها. السلطان حسن كان طويلا وكان أشقر، وفي وجهه نمش. أنجب 10 من الذكور و6 من البنات. هذه مدرسة السادة المالكية، وفي كل ركن من أركان المسجد ال4 مثلها لمذهب من المذاهب ال4. هذه هي فوارة المسجد، وقد وعدت المرممين ألا أصورها، ولكن وضعت الصورة
من موقع وزارة الآثار المصرية. للمسجد مئذنتان، المئذنة في الجهة الشرقية الجنوبية هي المأذنة الأصلية التي بقيت، أما المئذنة التي في الجهة الشرقية الشمالية فقد سقطت وتم تجديدها في العصر العثماني في عهد إبراهيم باشا. بعد أن سقطت، كان إبراهيم باشا أحد ولاة القاهرة العثمانيين، فلما سقطت المئذنة والقبة قام بتجديدهما، وتنسب إليه أعمال العمارة التجديدية هذه. كان ذلك في عام 1659، أعاد إبراهيم باشا التجديد على ذات الطراز المملوكي، وانتهت تلك العمائر في عام 1671 ميلادي، الطراز السمرقندي. هذا هو كرسي حامل المصحف الذي ينسب لسيدنا عثمان بن عفان، حيث كان يوضع المصحف من الرق فوق هذا الكرسي ويجلس القارئ ليقرأ القرآن، وهذا هو أقدم الكراسي حاملة المصاحف في مصر. دي فتحات المقبرة، من هنا يفتحوا المقبرة وينزلوا بالسلم إلى هذا الضريح. داخل الضريح هذه القبة قام إبراهيم باشا بتجديدها، وقد كانت القبة الأصلية القديمة كانت تشبه قبة الإمام الشافعي التي نعرضها الآن، كما ذكر الرحالة الذين رأوها. كانت القبة على الطراز السمرقندي. سقطت القبة في عام 1661. قام إبراهيم باشا العثماني بتجديد هذه القبة بالحجر بعد أن سقطت القبة الخشبية الأصلية، وأقامها على هذا الشكل، شكل الخوذة، وهي على نفس طراز قبة الأشرف خليل عم السلطان حسن، وهي على نفس طراز القبة التي بناها الجد قلاوون في شارع المعز. في الجهة الجنوبية الغربية من المسجد البيمارستان أو المستشفى. توجد البيمارستان والمستشفى، وغربيها توجد دورات المياه. وفي هذه الجهة الغربية الجنوبية توجد ساقية المياه وخزان المياه، ولا تزال آثار تلك الساقية موجودة، تدخل منها المياه إلى فوارة المسجد في صحن المسجد. ظل العمل في هذه المدرسة 3 سنوات بدون انقطاع. حينما زار السلطان سليم الأول مدرسة السلطان حسن قال: هذا حصار عظيم، أي قلعة. والحق أن المماليك الثائرين على السلطان كانوا يتطرسون بمدرسة السلطان حسن وينصبون المجانيق فوقها ليضربوا قلعة صلاح الدين، وكانت القلعة ترد عليهم بمجانيق تضرب به مدرسة السلطان حسن، ولكنه أقل في الحدة. لا تزال آثار هذا المجانيق في واجهة المدرسة الشرقية. هذه الندبات في الحوائط من آثار ذلك المنجنيق، ولم يتم ترميم تلك الآثار حتى الآن. اضطر أمراء المماليك إلى إغلاق الباب الرئيسي المؤدي للقبة، وأيضا إغلاق وكسر السلم الموصل إلى المئذنة، لكي يمنعوا المماليك الثائرين من اتخاذ هذه القبة وهذا المكان حصنا لضرب القلعة.